هو ده يا باشا؟ هو ده مش يسرق بنك، ده هيقلبنا احنا. يا عبد الجليل ايه ده؟ الباشا الكبير واصل! يلا يا الباشا الكبير واصل! افرحي يا حاره وزغرتي يا مطوه! اهدنا يا يا اهلا يا باشا! افرحي يا مطوه وزغرتي يا منطقه! ايه ده؟ الباشا ناجي هطلع عندنا! يا اهلا يا اهلا! يا ده حاجة صفيح ساعة للباشا يا وانا! ازيك يا عبد الجليل؟ الحمد لله يا باشا، مسطورة ولا ينقصنا الا وياك. واديك شفتنا. يبقى انا مش عايز حاجة تاني من الدنيا يا باشا. شكلك كده لسه عايز حاجات كتير.